Azul. Donc, أسداودا كان شطوح وينك ندوريو باسكو زيت يكون يعار باش تصغر كاكي. دونك أسداودا استقبالي تمسرحت كان كاكي إوا كان نفهم يركل. غاف ليتود نين مدي خدمة ريزومي جمعتنا عشرين ثيكل تعدان. دونك سيت اون étude 19 باج 80. نكوني نسكي ونقرا لك تعاوني ساعة الوقت التغار هي با بروبليم مي باش تنتبع كاكي مي واتساب روح ديريكت لي باج نيون تفكر لا باج اي بي كوني ولي في لا باج نين تفهم دا شو لي بوان يتسولفي ولا اني وشو دنا مليح نا اروينك ندي قار ودي ثبتها راه اني دي قار. Donc, on commence sur la page 30. On y va, on a dit la page 30. L'étude n'est pas la page 30. Sinon, il commence à dire le salut de l'esprit, le salut de l'âme, etc. Donc, le salut de l'esprit, il commence à dire 1 Corinthiens 5, 5. Il y a قاس هذه تشونفك الشيطان يوكن التهود الجتينس يوكن ثروي الروحيس هذه يتوسل ليه مراد يغال سيدنا عيسى المسيح. من بعد شو ديك مريناد إنك ذاكي يهضرنا غف الروح يتوسلكن لسبري سوفي. دونك كي قال بويسكينا داك كين بول دونك لا بيبل تهضر غف السلكنا الروح. إنك أرجزكين يخدم تشمت تمقرانت معنى خسكني الروحيس يتوسلك. دونك ما إلا شطوح كان أنظر ذاكي نمك يفدلس شطوح لو سونس. بول هذا شو دينا ذاكي إنك همذا نمكي qu'il soit livré à Satan, Satan pour la destruction de la chair, et que Satan a dit la chair, afin que l'esprit soit sauvé. Et alors que l'auteur de l'étude qui est de Chodina, il n'est qu'à Ruhi si يتوسلك خاصك نرجع كين يخدم تفاسقات سام قرآن. مش كدينا بول، مش كدينا لا بيبل، donc il est fidèle. خاطر وكذا ولنا ربي وليلا قال من لافيس جوست باش تسعو الحق دونك كثير دار غيفك الحق خطيب بول إنك أمذنكي ما تهود الجتسينس أروحي سادي تواسلي إن زرعنا كل إكسبليكاسيون برجزكي أن نتصدر ثكي بليتو الانتربريتاسيون ناس باللي ماشي بولا ثيمو دي ساتو كي ثي ليفري ساتو خطي مي أماكني السوفرانسي توفيق ليغليز أماكن نكون نخدم توفيق نتا دارت السوفرانسي ليغليز دونك دي برا وتيليا فلاس لا بروتيكسيون مليح نا ثلا يوثاكني باش تنفهم جوست ان اكزومبل باش تنفهم الدنوف مايلن غوت غوت كان كتصد وكيطورو يرى دونك كيعجب الحال ديالنا بار اكزومبل مايلا تسكيفض وتسكيفض راه تصن دخان وكيسهلك يرى دونك وتسجل دار دخاني مي لو كان اكي فورسيي ولا ما كيسين هيك بول اون فا لو ليفري ا ساتون دونك أكي سرح غرير بين ساتون إذا غتسكيف 10 باكين دخان ذكاس أتوغالض أدرولض سكوانش ثنين أتوغالض فريمون أكي ضور وانش ثنين أتحوصد لسلاك أتحوصد أتستوف ضعفانش ثنين سكرا ندنوف نخدم مايلا بار إكزومبل يونيس الكول دونك مايلا يسسكان سيطوح وتيطورو يارا وتيتسجى يارا ميلو كان هادي السطاس هادي يغالس يكشم ذيك ذمن هادي يسهليك دينا ستوب دينا هادي يحبس إلا يونسنا مليحة كاكين صورنا
هادي يكر الصباح هادي يترقي كي غير كل لما يروح طفنا فوسة تاوينا البار الصباح مع الصباح ربي غادي يروح هادينا غادي يسوى لابيان غادي يسوى ريكار او موان سين نا ثلاثة يوكنا ديوغان نورمال دونك شتني جات يترقي كي غير كل يهلك ينطار يروح على الطبيب يناس طبيب تسعاد سنة الحوايج سيني فردان ما تبغيض تيدير تحبس التيسيت ما تسويض أزمثض أبا كواسني إلا ريوسي أذي يحبس تيسيت يزرع بلي غادي يمثل دونك يحبس تيسيت مي لو كانو شطبيض راه و دوغريني للموت ويتحبس تيسيت دونك بول دي الباساج أكيد نشتكي سوا يكفغاديني بلي أركازاكي أثاني يكشم ذي دنوفا باس نسرح على ما توتيث تمجرت دنوفاكي أديوغال الصواب هذي حوس في سيدي ربي دينا أتسواسلك هذي تواسلك روحي ناس مي بون نكون نهدر ثروي حتى نقار ما إلا يعجب سي روتور ليتود كي غادنيني ليسبري ماشي ظلام هذا ليسبري ناس مي ذاكي بول إنك أثن مود غار دنوفاكي غار ساتوانكي غار لو موند إيواكين أتوتيت الميزيريا أتوتيت الداريث وديوغال على سيدي ربي غادي يتواسلك إيواكين هذا لو سونس دونك شتيني راه تقارن خاص يخدم تفازكا خاص يعيش ذي دنوب يتواسلك مي داكور خاص ماشي نشتكي دن مي إيوا شو بول يبغى يمودين بور لا ديستركسيون دو لا شير إيوا شو الفايدة يسامي بيسكي يتواسلك او كونترير بول يقعد جوستومون فوا الكازنين دايما سينا اثنمود يوكنا ذي يتواسلك هذي يتواسلك ماشي دي ليسبري سون لا شير سمحيي مي مدينا لا ديستركسيون دو لا شير يبغى ديني بلي هذي ينطرق ذي تدار في ناس ودي غلا سيدي ربي هذي يغثي وين تيم قراني هذي يجزم أماكن دينا أنوطر باساج يشبش حرواكي سيدنا عيسى المسيحي في دينا هناك ما إلا غاتيلي مثي طيك ذا سبونا غلويك اكسيتي دون كما كان سي لا ديستركسيون هاكي دو لا شار اكسيتي طيك اخرات شمضار تقلداني كنوان سي وثنتات ما إلا وفوسيك نغضاريك كاين اكسيتي دونك سي توجور لا ديستركسيون دو لا شار سي دون لو ميم سونس ذا نشتكي كيف غاديني اخر ستادير أتنعتافض تغطيثي وين أنا كديا وين أرسيدي ربات تتواسل هذا دونك الوكين إذا المعنى إنه لو باساج كي ماشي من المعنى ينس يبغى ديني إلا ليسبري كي سوفي إي بي مثل لا شار ذي الحاجة النظام نغلام أبريد الحاجة النظام لو باساج كي والدوسيار هذا يفرق مي غادي يهدر جوستومون في تودر ثكينا في لو كوراكي نغا في طمعاكي نظم آخر تغطث مي أتتواسلها من بعد le deuxième point direct à rôle c'est le salut de l'esprit c'est la justification mais ainsi c'est جفض أني ذات دي la Bible ومسلاي دينا le salut de l'esprit c'est la justification باش تجفض une doctrine وإلا قرا غتبازض ميم سي لا يتصدر إلا قرا أنا فنشتني يشركوك دي لا بيبل لكن ولا شوك يغلي تشوفوا لكم ان اوراكل دو ديو لو سالو دو ليسبري سي لا جوستيفيكاسيون نو ولا شوك لو سالو دو ليسبري إلا لو سالو دو لاتر هيومان en complet après c'est pas la justification elle fait partie du salut. Hein? Il a la justification, la rédemption, l'adoption. عندنا كتلكو دو سنتاريك خارومي عطاس الحوايج يقلن ولي شو دارا لا جوستيفيكاسيون ني او سالو دو ليسبري مي باش غادي نضل الحاجه فكان غادي تفوت فكان غادي الحاجه فكان غادي فاشو يتكاد ما غادي هكاكي باسكو سي اون دوكترين ذا المود من بعد مقرة شو دينا إنك لا justification c'est l'action de Dieu qui déclare que l'homme est libre de la culpabilité du péché et qu'il est accepté par Dieu. C'est qui est la justification en rose. Donc le salut de l'esprit. Mais le salut de l'esprit c'est la justification.
La justification, c'est l'action de Dieu qui déclare que l'homme, Amden, mais l'esprit de l'homme est libre de la culpabilité. L'esprit de l'homme, au moins, de nafshato hakaki. Il y a un waki, mais la Bible dit, c'est-à-dire, le waki l'étude qui dit, mais même pas si la Bible dit que c'est de l'hajam qui contredit et qui ne juste. أين فشو تبغض هنا فشو تبغض أدو كذب تبغض أدو كذب باللي لا justification c'est le salut de l'esprit vice versa maintenant soit شو يتدو كذب la justification c'est l'action de Dieu qui déclare que l'homme est libre de la culpabilité l'homme au moyen de l'esprit من بعد إف كانت أين دين تصدارين باش هادي وكذا نشتكي ولاش وما ديوت ديك السن تهدر دا في ليسبريسي مالور ما تبغي دو كذا في الحاجة من بعد غادي تمدو دي زارغيومون اللي يهضرنا في الحاجة نظام مي تاكين سانسارمون ماشي ذا مسخرة يبغى المسخرة ونهار صافيون مي تسمك ثيد سيو ذاك تصلصاي أو نتي ديني إنا يروحنا للسعدين ليكزاماني أون بيولوجي من بعد مكتعيشين الحيوانات إكسيتيرا إكسيتيرا يوان يطفد يريفيزي غاين دين غاف الدود ثيوكيوين الدود ذا مكيتي ديتلال مكيتي مغور مكيتوغال شويثت شحاليج يحفظيه طرا بيا مي مالوريزمون مي روحنا للسعدين ماشي الدود الناس ديالين يغلي سند غاف لو بواسون هذا هضرن غاف لو بواسون باش كوماسا يناس دواكي يناس يتغذى السمك على الدود ابري خدماس نقطة والدود انواع يخدماس نقطتين يكوماسا ابري يهضر داينا كود يهضر يركلها في الدود جميع يهضر غاف لو بواسوني جوست لا بروميير فوا لازم دينا الدود يتغذى على السمك يتغذى على الدود يمثلنا هكي ديغان يهضر يبغى غادي يهضر لو سوجي سي لو سالو دو ليسبري مي هناك لو سالو دو ليسبري سي لا جوستيفيكاسيون ابري دينا غادي تمدوك لي فيرسي غادي يهضرنا في لا جوستيفيكاسيون سي با نورمال هضر انا غدا في لو سالو دو ليسبري تي خلاص تناد سي لا جوستيفيكاسيون اوكي كان عاد دي بروف اني دا غادي يقال بلي سي لا جوستيفيكاسيون نود سمود ويا لي فيرسي غادي يهضرنا في لا جوستيفيكاسيون دو لوم بلي باطل يتذنب بلي صالح من سيدي ربي بلي سلموثنا المسيح اكسيتيرا مو قلت لك تيصدر كيما يتمثل ماشي تيثي نوث فوالا باغ اكزومبل 1 Pierre 4:1 إنك ainsi donc Christ ayant souffert dans la chair vous aussi armez-vous de la même pensée car celui qui a souffert dans la chair en a fini avec le péché خمث كان كاين نحس ساكنك هو ما تزمر دافض عند دي هضره في ليسبري داك اتسناوين وين كيهو خاص دوي كذا كي غير انت عرفت السنم كاس في السفن وكدي جبد على ليسبري داك انسي دونك كريست ايون سوفير دون لا شير المسيح ينعتب دي الجتسين صنعتي دو ذي ثودرتن الجتسان دون لا شير يبغى ديني مد يوغال ذا مذان ينعتب يخلص هون ويديغن ساوث لا ميم بونسي خاطر وين ينعتب ندي الجتسان إلو نا فيني افيك لو بيشي اني ذات ليسبري أصدري غير أمكي إكزم على ذي والي لو سالو دو ليسبري أني ذا ولا شيت Acte 13:39 et que quiconque croit est justifié par lui de toutes les choses dont vous ne pouviez être justifié par la loi de Moïse. Donc, ذكر ده الدار كربون يوم ننسى المسيح يوغل ده حقين سي الحوايج نيو كل زميرة يوغل يسنت ده حقين الشريعة موسى أينك الشريعة موسى وتزميرة أغتر ذي حقيين الإيمان المسيح يرينا ذي حقيين أوكي عندها لوسبري اش تهضر في ليسبري ذاك تهضر فوق مذان تهضر فوق مذان امك يعني
وريزميرا ديال الطفل حوايج تحقيق ويزميرا يغال تحقيق الشريعة معناه يغال تحقيق ستوين الإيمان كيكونك ودينيرا ليسبري دو كيكونك سي كيكونك يا ليون يا لمذان رايا من نس المسيح هذه يغال تحقيق ما تروح تنسيك تواسل كنا هذه يغال تحقيق بوا على لين Romains 3:24 Ils sont gratuitement justifiés par sa grâce, par le moyen de la rédemption qui est en Jésus-Christ. عندها Romains 5 كم لاستمي وزري غير غادي يموت كون شتكيم ولا ديوت ولا تهضر رانا في l'esprit. Donc Romains 5:9 À plus forte raison maintenant que nous sommes justifiés par son sang, serons-nous sauvés par lui de la colère. Après, Tite 3, 5-7, il nous a sauvés non à cause des œuvres de la justice que nous aurions faites, mais selon sa miséricorde, par la régénération et le renouvellement du Saint-Esprit. L'Esprit. Il y a le Saint-Esprit qui est en train de renouveler. Le Saint-Esprit qui nous donne la nouvelle naissance et qui renouvelle notre intelligence. كل شيء دقنا. هنا كثان كل شيء يغال جديد. أغديار c'est de nouvelles créatures. C'est le Saint-Esprit qui خدمنا نشتكي ماشي de l'esprit ولا de هضرة كنا في l'esprit. ما إلا نكمل ذي الباساج نينتوثي ديك ملارا مي غنكمل سنة تصدارين دي ثدو هناك لو سانت اسبري qui l'a répandu sur nous avec abondance par Jésus-Christ يدي سمر لنا ستاتشارت دي يسوع المسيح afin que justifié par sa grâce يوكن من نغال ذي حقين سنعمة ينس nous devenions héritiers نغال ذي وريثان dans l'espérance de la vie éternelle. ذي وريثان نتودرث اللفظة ça veut dire أن ورث تودرث اللفظة نوارثيت مي هناك اون اسبيرونس غادي نجيب ذاتك خاطر مازلت ولا أثيت نملا عزتها ندير ديها الدار كو هناك La justification dans le salut de l'esprit, c'est par la foi, l'espérance, l'amour, c'est par la foi seule, le salut de l'esprit, et sa récompense, c'est la vie éternelle, en espérance. Le salut, nous sommes sauvés en espérance, le corps. يهضرنا غاف لو سالو دو كور مازالت نسعو من بعد دونك سي اون اسبيرونس الوغ كو ذاكي مو قلت مليح نو دوفونيون en espérance nous devenions héritiers dans l'espérance de la vie éternelle. Toute la vie éternelle c'est en espérance. ماشي le corps كان يقصد non c'est notre salut. Le salut n'a سي اون اسبير بيان سور نتواصل لك الساكي مي ونكمل السلاك نغلط دا عرفون السلاك عرفونا كي السلاك سي لو سانت اسبري كي لنديكنا ذواكين اذا عرفوني ذو الطابع اذا لاكت باللي نسعى السلاك ميات نتراجو ماشي كان لو كور انا جديد انا نتراجو مي السلاك سلكمال عندنا نطف إذا غنورط يقذ المسيح إذا غنسعو ثما زيرتنا هكاكين كوتين المسيح إذا غنسعو خامنا ذينا إذا أثنوالي ماكني إلا أنوغالا من تسا نسعو خميم نسوا من تسا أنوغال سي دي زوم سبيريتويال ماشي أما كذا كيما سبيريتويال 100% كي veut dire le Saint-Esprit qui nous conduit à 100% donc إنك أين راه نورث أمثال نوغالا زكا ماشي ذاين كي عدان ديال البال بومدان دونك ونزري يالا مي بولانستون نسعى الإيمان باللي نتواصلك إي نتراجو سي ليسبيرونس ماشي لاسبوار نسالم هكا كيما نتراجو سي اون اتونت الوغ دونك يكمل مي وزري غير يغار تيكوال أتعيود ما تقرا هكا كيما الحاجة ويشود أنا غير وين كني يكفى غدا étant justifiés par la foi nous avons accueilli
justice de Dieu par la foi en Jésus-Christ, Romains 3:22. دونك التغرمير كل وين يبغى نادي التكست ني مولاش تصدر. Et Jean 3:16. Jean 3:16, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit ne périsse pas, mais qu'il ait la vie éternelle. Quiconque croit. Car Dieu a tant aimé le monde, ربي غاتنا شحال يكحمل الدنيا، على مي كيف كعميسا وحيد، إوا كي نكرا بوينا ذي من نياس، وريني كرالا، هادي يساو تودرت اللبدا. ولاش ميم با ولا لا جوستيفيكاسيون ني تورا ولا شي تعوك أصلا. ثم قال دي هدر في لا جوستيفيكاسيون تورا ولا شي. هاكي قال له salut de l'esprit c'est la justification. تورا ولا شي نيسين، ني l'esprit ني لا justification. الدار ذاكي الدار بلي وين يوم ننسى المسيح يساعدو دارت اللبدا غادي السفيان الحمل انا ربي كي كحمل ربي الدنيا هاني ذات لو سالو دو ليسبري كي مثلا باش بعد ربي تفوك لاباج نين 30 خاص مازال مية الدول كان دينا دونك نتكمل على يدس مي اتوالي مكاني اميك نخدم سميس سواقا نخدم رمية امكي سقار ولاش وض في كيضارا ولا ديون الارغيومون يغدي يهدرن غاف لو سالو دو ليسبري وحدس اوكان ارغيومون مثلا لي زارغيومون كي تشور نعد اون باج ادي يهدر وكفين النظام دونك نكملت هذه فكرة النظام مي بور لانستون جاونا لهنا مي فغا فريمون تظل مكاكين وتسوتر مي سيدي ربي اغي يعاون يوكناني لين فيدال على لا بارول الناس ماشي ذنكيني ارا يبدل السونس دي زيكريتور مي لا بارول دو ديو اتنج بار لو سانت اسبري اتبدل يخممنا نكني يوكنا نغال عرتيدات باسكو انك النذيث غاف تيدات تيت كان غير ندير اللين كما دير هنا